السلام عليكم، مرحبا بكم اخواتاتي في كوزينتي. كما العادة كما عودتكم نجيب لكم وصفات سهلة واقتصادية. واليوم جبت لكم وصفه plat تاع جنحه تاع دجاج كما راكي تشوفي اختي. ونبداو على بركة الله، بسم الله. الجنحه اختي هكا نقيتهم غسلتهم غاية الغاية ولاو نقيين كما راكي تشوفي اختي هكا، وغسلتهم بشوية تاع ماء شوية تاع خل، ومن بعد تبلتهم. والتتبيله زعما ما فيهاش صوالح بزاف، شوية تاع موطارد، شوية تاع زيت، شوية تاع ملح، و les épices اللي كاين عندك. عندك فلفل كحل ديري فلفل كحل، ما عندكش ديري غير اللي قلت لك عليهم. انا les épices درت شوية تاع زعفران، شوية تاع ولا كركم بيعطيك ال couleur، شوية فلفل اسود وزيت وموطارد وشوية تاع ملح، وبيتهم في ديك التتبيله، بيتهم فيها حتى للصباح. زعما ماشي obligé تبيتيهم ساعة ساعتين 3 maximum وطيبيهم normal. شايله انا بغيت نديرهم حتى للصباح، وجدتهم في الليل تبلتهم وخليتهم حتى للصباح. تغطيهم papier film وتحطيهم بجهة في الفريجيدير. كيما راكي تشوفي اختي هكا نقلع ال papier film، شوفي شربوا كاع هذيك التتبيله. نوجدو حنا ال plat تاعنا، ندير وقتهم. نوجد ال plat تاعي، ندير لها شوية تاع زبدة، انا نبغي نخدم بصول، وانتم لكم الاختيار اختي. ما عندكش ديري شوية تاع زيت. كاع كيما راكي تشوفي هكا اختي، ندير لها شوية تاع دهان كاع في الاطراف تاعها. نستفو هذوك الجنحه تاعنا ال plat تاعنا هكا كيما راكي تشوفي اختي، ستفوهم كاع حتى اللي نكملو كاع الكمية اللي عندنا. نتمنى تعجبكم هذه الوصفة اخواتاتي، دعموني باشتراك، القناة تاعي راها حاجة جديدة محتاجه الدعم تاعكم. هاكا اختي كيما راكي تشوفي نستفوهم كاع، نزيدو لهم هذيك la sauce تاعهم تاع اللي تبلناهم فيها من الفوق، ونديروهم في الكوشة، نغطوهم نديروهم في الكوشة كيما راكي تشوفي اختي هاكا. هذيك التتبيله كاع نديروها من الفوق باش تعاونهم شوية في الطياب. نديرو شوية تاع sole، زبدة تاع ال sole نديرها شوية شوية من الفوق هاكا، لا ما يجيناش ناشف. شوية الجنحه يجو طريين ما يجوناش ناشفين. نغطوهم بال papier cuisson هو الاول. انا كنت بكري نغطي الالومنيوم هو الاول، قال لك ما راهش صحي، لازم ديري papier cuisson وعاد ديري موراه ال papier aluminium. كيما راني نشوف خواتي هكا تبان لينا الوصفة ماهيش اللي تكلفك بزاف، اقتصادية اكثر منها ما كاش. ونغطو كاع هكا مليح مليح زيرو، ونديروه في الكوشة مده نص ساعة هكا. انا دايرلي نص ساعة، ما تقويلاش النار. والنتيجة كيما راكي تشوفي اختي، طاب الله الله كيما راكي تشوفي، الله الله طايب. دوكا نسيو نشوفو لا هو طايب من داخل ولا ماهوش طايب غاية. Normalement راهي تبان النتيجة، باين بلي طايب. انا كنت موجده شوية روز مطيباته، روز بسماتي، وانتي لك الاختيار. كنت مطيباته والجنحه تاعنا راهم طايبين، نديروهم في كوشة مده même pas 10 دقائق يدونا ديك التحميره، والروز يدي la sauce هذيك النكهة تاع الدجاج ونحطوه. جا راكي تشوفي la sauce اللي هودت من الدجاج تاعنا، الله يبارك، تغطينا كاع الروز. وما نزيدو لها حتى حاجة، normalement كلشي راه فيها هكا. راكي تشوفي خرجتها من الكوشة، شوفي التحميره الله الله، جاي شهي مقرمش. بالصحة عليكم خواتاتي، نتمنى تجربوا الوصفة هذه وتعجبكم، والتقديم اختياري. انا قدمتها هكا مع شوية روز بسماتي، ستفتها هكا، وانتم لكم الاختيار. وفي الاخير نقول لكم مع السلامة، نتمنى تعجبكم الوصفة تاع نهار اليوم، ونتمنى كذلك تدعموا القناة تاعي.